والله هو بالنسبة للثروات الباطنية في تونس عبارة أنا نشبه بمثلث برمودا أو دائرة الموت، من يقترب من هذا المثلث فمصيره الموت، باعتبار وأن هناك عصابة وهناك لوبي قوي. تحكم عليك يتحكموا فيكم ماريونيت بخيوط، حقك يتباع وانت خاضع ال système لا تموت. الخوف يعلم السبق والسرقة هات دفنوا الثروات للتذكير اللي ثار مات. ايه صحيح، باعولك سطلة زيد شيخ، حذر روحك باش تطيح وتزيد البلاد مرابيح. زيد عملاء اغبياء الاغنياء، ما تستغرب من تونس تزيد تبيع لك الهواء. لبسونا camisole كيف حكينا على البترول، قالوا لك تونس فارغة برا الشيخ بال alcool. زيد كالي الحيوط بالمخاخ الفارغة، استغلال وتخريب في بلاد تمجديخ والمبالغة. دولتكم بالغة معزوزة بلا عكاز، والسلطة الرابعة الفاسدة تحكي على الافلاس. البترول ما عناش الخدم يا منعاش، خلي الرئيس يعيش في بلاد تحت الانعاش. بلاد الشاقي وباقي محتاج القوت، نعطي دمي لأمي وماشي بساقي للموت. خيرك سرقوا البراني وناري القايدة عمره ما يطفي سكوت. في بلاد غابة وين الذيوبة تتراصد، تقابل قرود قتلوا والسيود على المناصب، والقوى في الزايرة الحايرة معاكم قبنا مرارة التوت. احكام منطيع بلا تقطيع والكروش الشابعة، برد صقيع بترول للبيع والصحراء نابعة، باقي فرنسا تابعة باقي كلها كلها سكتوا قالوا امورها كالغابة كي ديناصورها، من الصغرى بنيتو سورها ونسور ما تيق اليابسة، ارض عابسة حابسة ناسها بالسرقة لابسة، الاخوات متنابسة على قد ما تطيح ارواح بالرسمي، crise وتكريز وليت schizophrène excuse me. الجاهل والطالب والهارب اللي يلوج عم سارب، فقر مقارب جيب قارب ما تقارن كلنا في نفس القالب، جوع المصارم بقلالب شرد المهمش الشارب، اشتر قالب مخالف خايف من الخول مربي مخالب، بين ال capital ورمادة كالعادة ما فما زيادة، بنا وحدود المقصود ولادنا تتعادى على المدى، في الخدمة ما تقضي شهادة في نقدك لازمك تتفادى، ما عاد البود ما نخاف نموت وقتلوني يا سادة. بلاد الشاقي وباقي محتاج القوت، نعطي دمي لأمي وماشي بساقي للموت. خيرك سرقوا البراني وناري القايدة عمره ما يطفي سكوت. في بلاد غابة وين الذيوبة تتراصد، تقابل قرود قتلوا والسيود على المناصب، والقوى في الزايرة الحايرة معاكم قبنا مرارة التوت. الشعب التونسي أصبح واحد أو أصبح يصدق أكذوبة كون تونس ما فيهاش ثروات. بالعكس، تونس فيها ثروات باطنية وتونس فيها بترول على عكس ما يروجون له.